كان هل 99% هذا المنتخب نهاية منتخب، نهاية مدرب؟ لا لا. نهاية لا. ما لا. الذي ماشي يجب؟ نهاية فريق، ماشي نهاية منتخب، نهاية سياسة كارثية ياك قام بها روراوة منذ يجب أن يرحل؟ منذ تولي يجب أن يرحل؟ توليه العرش. هل يجب- ولا عرش هذا عرش. يجب ان يرحل. En urgence، en urgence، روراوة لازم يروح. وحيبدأ s'il faut الحملة نديروا مصطفى. les marches باش يروح نديروا حملته حنا كشعب جزائري بزاف بزاف. هذا ديكتاتوري هذا. والله العظيم ما يسمح حتى الواحد، ما يسمح حتى الواحد وكمان. اعطيني واحد الان اعلن ترشحه باش يكون رئيس اتحاد الجزائر. يخافوه يخافوه. ما أنا يقول لك ما هذا إحنا مساند غير من إحنا طرف نهضروا. السلطه. أترشح. ما ترشح. هل هو صحيح مساند، لديه القوة، لديه القوة في اسمع، رأيك؟ واحد اللي يعطي لك ال centre تاع سيدي موسى، يعطي لك 1000 مليار، يعطيك avion spécial، يعطي لك دولار. عبالك بلي les joueurs تاعنا يديو الدولار يجيو في ال salon d'honneur، انت تدي 7000 دولار ينحيوهم لك la douane. خليونا ما نفتحوش les dossiers حكيم، ما نفتحوش les dossiers.